اجي انت داك البعلوك. اشنو؟ ماك باسل مالك؟ انا ماشي باسل. ايوا وشنو؟ انا مطور. مطور؟ انا فاش كنت كدك كان كيسحاب لي الممثلين اللي في التلفازه كيخرجوا بالليل، كنبقى عاس عليهم. ايوا انت كنتي مكلخ، تنديروا لك. والله الا هز السيد جاي غا ضيف عندنا تليفون ولاحو في الطواليت. وراه حسن ليه ملي لحتو ليه في الطواليت. علاش حسن ليه؟ انا اللي شفت شنو كاين في داك التليفون. اش شفتي؟ سيكون خليت ليه التليفون وما لحتوش في الطواليت كان في نهار غيحصل. اياه داكشي اللي شفتو كون صافتو مراتو كون لحتو هو في الطواليت. والله. السي محمد مالك؟ واش انت ديما ناعس؟ مالنا عاوتاني؟ ما فهمتش انا، الناس عندهم المشاش كيديروا لهم l'ambiance في الدار وكيلعبوا وكيجريو وينقزوا ويطيحوا ليهم وانت غا ناعس. وشنو مرتاحش؟ انا السي محمد جبتك باش تونسني ماشي باش تركب فيا العكز. دابا قول لي شنو بغيتي عندي، او واخا يكونوا دايرين لك في الكروكيت البنج. وشنو بغيتيني نوض نجفف لك الدار ولا شنو؟ غتوقد معانا صاحبي. خويا معروفة هادي، المشاش كينعسوا بزاف، قبل ما دير راسك تفاجئتي. دابا تنعس غتبعنا عليه. شوف نقول لك واحد الهضرة. شنو؟ يلا هو نعس عاوتاني. واش تقبلي تكوني ام لولدي؟ معلوم قابله. وليد اجا بابا، كنقدم لك ولدك، سلم على ماماك. ولدك باقي صغيور، راه واخا يبان لك قد هكا. ماما ماما. الوليد واش كاين؟ سلم عليك بوعزه. شكون بوعزه؟ ال mécanicien. يسلم عليه الخير. وفين لقيتيه؟ في المحل ديالو. مزيان، درويش داك السيد وياه وكيتقن خدمته، معلوم حريفي كبير تبارك الله عليه. وتا شداك عندو المحل ديالو، كنت عنده هاد الصباح. وعلاش؟ حيت السور ديال المدرسة طاح، تا جاب السور ديال المدرسة لل mécanicien وطوموبيلتنا اللي طيحاتو. ويلي وشكون كان سايق؟ وباينه انا. وهي ناري خرج لي على طوموبيلتي، والله ما درتها بالعانيه الوليد. اجي لطاسيلتك اجي. وي. السلام عليكم اختي. وعليكم السلام. دوري معايا نغسل لك ال pare-brise. واخا ما محتاجاش ولكن بسم الله. الله يرحم الوالدين. شكرا. هانت ها حال شي هانت، انا ديما هنايا بقيت تجي عندي مرة مرة نغسل لك اختي ال pare-brise. صافي الله يعاون. اجي بعدا. نعم. نهضروا على العرس بعدا. ضروري خصنا نوجدوا العرس ديالنا. شوف غنديروا الدجاج للعيالات والصفة للرجال. صافي كوني هانيه، الدجاج للعيالات والصفة للرجال. وفين غنسكنوا؟ غنسكنوا في l'appartement اللي كريت. ولكن شوف نفرشها على ذوقي. فرشيها لاله على ذوقك وديري ما تدخلش فيا. دارك هذيك ديري فيها اللي بغيتي. كاس واحد ما تقولش ليا ما تشريش. شوفي اللي بغيتي نديرو. كي داير الحال؟ انا الحال على باس. قول لي عندي واحد الولد باغي نزوجو. انا عندي واحد البنت للزواج. ياك؟ والله الا. وميعادنا نهار الاثنين العرس ان شاء الله. نهار الاثنين. كون هاني يلا. ما يصير. الخوت ما تقدروش تصوروا شنو لقيت. كنت غادي في الزنقة لقيت واحد الحاجة انا متاكد عمركم شفتوها، عمركم شفتوها. بنت ساكته. عثمان عثمان، ختنا اللي مورانا دايرة بحال الكروفيطه. ختنا اللي مورانا دايرة بحال الكروفيطه. انت اش كتقول اصاحبي؟ غوت. وختنا اللي مورانا دايرة بحال الكروفيطه. انا دايرة كي الكروفيطه، سمعتي؟ غوت لك. ولا من الاول. شنو دابا حنا غنباتو هنا ياك؟ الشاف انا راه اللي كاين راه قلتو. اش كنتي كدير في ديك الدار اللي لقيناك فيها؟ عرض عليا الحاج مول الدار. كتكذب عليا في وجهي دابا ياك؟ انا كنقول الحقيقة. الحاج قال لينا باللي حصلك كتشفر الدار. في الاول انا دخلت باش نشفر الدار، ولكن فاش تلاقيت الحاج عرض عليا. واش عباد الله كاين شي واحد كيحصل الشفار كيشفر دارو وكيعرض عليه من الفوق؟ ارتاح ليا، انت يا اما كذاب يا اما احمق. انا شفار. اذا دابا كتعترف باللي انت شفار. ولكن والله الشاف حتى شدني الحاج نتعشى ونبات، لقاك كتشفر لي دارو وشدك تبات. ويلاه كان غادي يصاوب ليا واحد الطاجين ديال الخضرة واللحم وانتم تجيو وشديتوني. كون جيتو غير شوية معطلين كون لقيتو الطاجين وجد وتعشينا مجموعين، عاد جبتوني للكوميساريه. دابا الا بغيتي نصاوبوا لك العشاء مرحبا. اش تشهيتي لينا؟ الله على كرام، وقتو ظريفين. جيب لي واحد العصير بعدا هو الاول عاد نفكر شنو غادي نتعشى. جمع راسك الشريف راه كوميساريه هادي. ودابا شنو زعما ما كاينش العشاء؟ كاين العصا الا ما اعترفتيش. اللي كاين راه قلتو الشاف. شكون شريكك في هذه العملية؟ ما نقدرش نقول. وعافاك قول. لا ما بغيتش. اهضر السي سمير. وشكون هذا السي سمير؟ هذا واحد الشفار قديم. سمير اللي كان شفار شحال هادي واعتزل. اييه هو هذاك، وراه هو اللي عيط لينا وعلمنا باللي انت غادي تشفر ديك الدار. كيفاش؟ بيبي بيبي قولبني. كان باطوس واش تسطيتي؟ وعثمان ياك انت اللي قلتي لي جي تلعب معنا ماتش د الكره. قلت لك اجي لعب معنا ماتش ماشي تكرفس ليا الدراري. ومالي اش درت؟ لا ما درتي والو. هزيتي كره وطرتي بها ومشيتي خشيتيها في الشبكة. وراه نسيت باللي راني لاعب مع بنادم ماشي فضائيين. جيتي تاخذ كره العصام دخلتي عليه حيدتي ليه رجلو، اصلا ما عنده ما يدير برجلو، كيعرف يباسي بها. وخالد اللي دفعك وانت تصوت عليه حتى وصل للقنيطره، وباش عرفتي وصل للقنيطره وعيط ليا مور الماتش قال لي راه عجبو الحال تما غيستقر فيها. هو اللي جبدني. ياك قلت لك ما تستعملش القوة الخارقة ديالك، كنسى. ودوك الودنين قلت لك جمعهم، ما لقيتش طربوش كبير. راه غير كتبدا تجري وكيبداو يتحركوا وكيديروا ال courant d'air. صافي، المرة الجاية ما نعاودش. المرة الجايه، ياك غنلعب معاكم عاوتاني. انت حالف تطير الدراري كاملين رجليهم. لا، هاد المرة ما نقربش ليهم رجليهم. غطير ليهم يديهم. لا لا، واخا صافي، الماتش الجاي غتلعب، الله يحفظك، ولكن ما تطيرش، كون هاني. الوليد، اش كاين؟ راه واحد 200 درهم. علاش؟ كيفاش علاش؟ علاش غنعطيك 200 درهم؟ وعلاش ما غاتعطينيش 200 درهم؟ جاوبني على السؤال. اصلا ما كاينش جواب على السؤال، ياك اسيدي؟ على ضروري خاص يكون شي سبب باش تعطيني 200 درهم، معلوم. ايوا شنو هو السبب اللي غيخليك انت ما تعطينيش 200 درهم؟ الصراحة ما عنديش جواب. شفتي كيف ما انا ما عنديش جواب، انت ما عندكش جواب. ايوا شنو المعمول؟ اعطيني 200 درهم. وعلاش؟ اعطيها ليا عاد نعرفوا علاش. لا، خاصني نعرف علاش عاد نعطيها لك. اعتبرها صدقه، الصدقة كنعطيوها الناس اللي محتاجين، وحتى انا محتاج وما في جيبي حتى ريال. تفو، قنعتيني. هاك العز الوليد. تفو عليك. السلام عليكم. اليوم بغيت نقول لكم شي حاجة مهمه. نديرو الصمته. ندير الصمتة. ها قاد ديال الجلسة مزيان. دابا démarrer. ن démarrer من هنا. اها مزيان. دابا رجعي اللور. نرجع للور. اه. شنو نديرو دابا؟ ما غديري والو، انا اللي غندير. اجي، فين غادي؟ غادي لكوزينتي. فاش الفضائي كيتلاقى مع مغربي. بسم الله الرحمن الرحيم. انت مالك تخلعتي؟ مالي جن؟ انت ماشي جن. لا، وشنو انت؟ انا فضائي. منين جيتي؟ من نواحي المريخ، اقليم عطارد. اش من بلاصة بالضبط؟ جماعة اورانوس، درب التبانه، حدا الخصه. متشرفين. واش كدير هنا في الارض؟ خويا، بيني وبينك انا جيت حارق، جيت ندبر على راسي تما، ما بقى ما يدار. مرحبا بك في المغرب، الله يحفظك. وفين غادي دابا؟ لقيتيني كنقلب على الكرا. هنا الكرا شوية غالي. انا كون جات عليا كون درت la navette عطارد الرباط، ولكن المركوب قليل وانا غا حارق. الصراحة صعيب تلقاه. اسمك الله بعدا؟ انا عثمان، وانت؟ كامباطو سالانكوس براده. متشرفين اخويا، الله يحفظك ومرحبا بك في المغرب. شكرا اخي. سلام اسي الطبيب. سلام الحاج. عندي واحد المرض داويني. اش من مرض؟ ما عرفتش كيفاش. وانت طبيب قول لي باش كتحس؟ بوالو. وباش عرفتي راسك مريض؟ اللي دويت معاه 2 دقائق كينوض كيتقلق وكيقول لي انت سير راك مريض. وعلاش؟ شنو كتقول لهم؟ والو. لا، ضروري غتكون شي حاجه، الله اعلم. قول لي يا سي الطبيب، هاد الدار هادي اللي داير فيها العيادة كاريها؟ اييه. شحال كاري؟ 5000 درهم. علاش؟ وشحال كتدخل في النهار؟ الحاج، علاش هاد الاسئله؟ كاين شي رواج في هادشي ديال المرض ولا والو؟ واقيلا الحاج خاصك تمشي. قول لي، البنت اللي معاك برا مزوجه؟ انوض السي، خرج عليا راك مريض. ها حتى انت قلتي لي مريض، وداويني. السلام عليكم اختي. عليكم السلام. دوري معايا نغسل لك ال pare-brise. واخا، ما محتاجاش، ولكن بسم الله. الله يرحم الوالدين، شكرا. هانت ها حال شي هانت انا ديما هنايا، بقيت تجي عندي مرة مرة نغسل لك اختي ال pare-brise. صافي، الله يعاون. انت طلعي طلعي وسكتي مزيان، تبارك الله. خويا، غا قول لي شكون انت. كيفاش شكون انا؟ واش مكلخه؟ انا راه خاطفك دابا. اواه، ما تقولهاش. وشنو يسحاب لك؟ ناري، الحمد لله. سير سير، عفت لطنجة. علاش؟ وكانت النوبة ديال الماعن ديالي، غير سكت، كانت النوبة فيا اليوم. شوف، عفت دابا لطنجه حتى الغدا ورجعني للرباط. صافي، الله يكون في العوان اختي، الله يكون في امين العوان. يا ربي. ولكن l'essence و l'autoroute على حسابك. غاسل، ماشي مشكل.